السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على العمل في مراكز الاتصال او الخدمة في les centres d'appel. Donc tout d'abord غادي نشوفوا شنو هو un centre d'appel. ثانيا غادي نشوفوا كيفاش تخدم في واحد centre d'appel. ثالثا شروط العمل في مراكز الاتصال او شنو هما les conditions اللي خصهم يكونوا فيك باش انك تخدم في un centre d'appel. رابعا الاسئلة ديال l'entretien d'embauche ديال واحد centre d'appel. Et finalement غادي نشوفوا ال salaire او لا شحال غادي تخلص الا خدمتي في واحد ال centre d'appel. Bien sûr الا كنتي مهتم بال sujet ديال اليوم خلي الاشتراك ديالك وتفرج في الفيديو حتى الاخر. Audio Jungle. Donc اول حاجة نبداو بها هي شنو هو مركز الاتصال او شنو هو centre d'appel. فيما مشيتي كتسمع centre d'appel، يعني بزاف ديال الناس خصوصا les diplômés فاش ما كيلقاوش شي خدمة ولا فاش ما كيتقبلوش في شي cycle de master ولا شي حاجة بحال هكا ولا licence professionnelle كيلتجؤوا او كيتجهوا les centres d'appel باش يخدموا فيهم. Donc شنو هو centre d'appel؟ Donc c'est une plateforme dans laquelle un ensemble des moyens humains, techniques et financiers sont mis en place pour mettre en relation une marque avec son marché. C'est-à-dire شنو؟ C'est-à-dire كتكون واحد la marque، كتكون واحد l'entreprise او واحد الشركة كتبيع واحد ال produit او واحد ال service، OK، وكيكون عندها واحد ال marché ديالها، c'est-à-dire les clients او les consommateurs ديال داك ال produit. هاد le centre d'appel هذا هو اللي كيربط ما بين هاد l'entreprise اللي عندها هاد la marque مع les clients ديالها بطبيعة الحال. C'est-à-dire مثلا كنلقاو في بعض شركات الاتصال كنلقاو خدمة الزبناء او لا غالبا كنلقاو مراكز النداء او مراكز الاتصال اللي كيشدوا les projets ديال هاد الشركات هادو. C'est-à-dire فاش كيكون عندك شي مشكل في la carte SIM ديالك او لا باغي تسول على des abonnements ou bien des forfaits في ديك الشركة ديال الاتصال معاياش انت مشترك، كتصوني على واحد الرقم غالبا. Alors دوك الناس اللي كيجاوبوك هما الناس اللي خدامين في des centres d'appel او لا في خدمة الزبناء ديال ديك الشركة. صافي. Autrement dit هاد le centre d'appel هذا كيدير جوج ديال les tâches، يعني ملي غادي تخدم comme un téléconseiller في واحد centre d'appel تقدر دير جوج ديال les tâches، soit l'émission d'appel soit la réception d'appel. شنو هو الفرق ما بين l'émission و la réception d'appel؟ الا كنتي خدام في l'émission d'appel انت اللي كتصوني على les clients، انت اللي كتصوني على les consommateurs ديال داك ال produit اولا ديال داك ال service وكتقترح عليهم هاد les services هادو و كتحاول ما امكن تقنعهم باش انهم يشريو داك ال service bien sûr. صافي. Concernant la réception d'appel، العكس، دوك الناس ou bien دوك les clients دوك les consommateurs هما اللي كيصونيو عليك فاش كيكون عندهم شي مشكل او فاش كيبغيو يسولوا على شي information وانت كتعطيهم ديك l'information او كتحاول ما امكن سواء تقنعهم باش ما يتخلاوش على ديك la marque او لا تقنعهم بالمزيد، c'est-à-dire يزيدوا يشريو ديك la marque، يزيدوا يكتشفوا des autres services ديال ديك la marque ou bien ديال ديك l'entreprise. وكل centre d'appel وال projet اللي شاد، كاينين les centres d'appel ديال l'isolation مثلا، كاينين les centres d'appel ديال l'assurance ديال les télécommunications ainsi de suite. كل centre d'appel وال projet اللي شاد بطبيعة الحال. صافي. C'est-à-dire ان centre d'appel هو واحد المنصة اللي فيها مجموعة من الوسائل البشرية والتقنية والمالية اللي كتربط ما بين واحد la marque مع le marché ديالها بطبيعة الحال. Deuxièmement قلنا غادي نشوفوا كيفاش تقدر تخدم في un centre d'appel. Alors بالنسبة للقضية ديال انك تخدم في un centre d'appel كاينين des étapes à suivre. L'étape الاولى هي le dépôt de dossier ou bien du CV online، c'est-à-dire كاين واحد ال site ما باغيش نقول سميتو في la vidéo، غادي نخليه لكم في description bien sûr. Donc كتدخل ليه كتسجل اولا كتكري واحد ال compte ديالك، كتدخل ال CV والمعلومات ديالك. Alors فاش كتشوف شي offre d'emploi من طرف واحد centre d'appel اولا من طرف واحد مركز النداء، شنو كدير؟ كت postuler لديك l'offre. OK، وكتحط ال CV ديالك وواحد lettre motivation في ديك l'offre bien sûr. Donc هاد العمليه كتسمى dépôt de dossier online. اولا تقدر انت براسك ما ديرش هاد le dépôt هذا اونلاين، تقدر الا كنتي في شي مدينه مثلا فيها des centres d'appel تاخذ ال CV ديالك وتديه لداك ال centre d'appel وتحطو وتسنى انهم يعيطوا عليك bien sûr. Mais le dépôt online كيبقى احسن بالنسبه للناس اللي ما عندهمش la possibilité انهم يديبلاساو بزاف. L'étape B ou bien la deuxième étape هي كدوز واحد l'entretien téléphonique. من بعد ما كتحط ال CV ديالك في يعني اونلاين او حطيتيه physique، يعني حطيتيه في البيرو ديالهم، كتسنى واحد شويه، ça dépend، كاينين اللي كيصونيو عليك غدا، كاينين اللي كيصونيو عليك من بعد 5 jours، من بعد 10 jours، ainsi de suite، ça dépend كل واحد وكيفاش. Donc كيدوزو معاك واحد l'entretien téléphonique صافي، يعني كيسولوك على سميتك وكنيتك والعمر ديالك مثلا وال cursus ديالك universitaire مثلا، يعني شنو درتي، شنو قريتي، ainsi de suite. Donc كتجاوبهم في داك l'entretien téléphonique، وغادي نشوفوا في la partie الجايه غادي نشوفوا les questions اللي كيكونوا في هاد l'entretien هادي باش ما نطولوش في هاد l'étape. OK، من بعد ما كدوز واحد l'entretien téléphonique، donc كيقولوا لك مثلا صافي voilà، donc غدا اولا من بعد غادي نصونيو عليك الا la candidature ديالك تقبلات bien sûr. الا جاوبتي مزيان، بعد غدا مثلا اولا غدا اولا بالعشيه اولا من بعد 2 jours كيصونيو عليك اولا كيصيفطوا لك واحد l'email، حيتاش l'email كتخليه لهم اونلاين فاش حطيتي ال CV ديالك. Alors كيصونيو عليك اولا كيصيفطوا لك par email، كيقولوا لك واش ممكن انك تجي نهار فلاني مثلا في التاريخ فلاني في الساعه فلانيه باش ندوزو لك واحد l'entretien présentiel ou bien واحد l'entretien physique، c'est-à-dire entretien حضوري، مباراه حضوريه، انك تكون تما معاهم في le centre bien sûr. صافي مزيان. الا ما نجحتيش كيصيفطوا لك كيقولوا لك انهم كيتاسفوا انهم ما خداوش la candidature ديالك بعين الاعتبار ولا ال profil ديالك ما كيناسبش ديك l'offre d'emploi. Donc شنو خصك دير؟ خصك تقلب على شي centre اخر. Alors مزيان، donc en cas انه يعني في le cas انهم اكسبتاوك، كتمشي كدوز عاوتاني l'entretien présentiel، تقريبا كيسولوك نفس الاسئله وكيزيدوا شويه. Donc وبالنسبه لهاد l'entretien présentiel، كاينين des centres d'appel اللي يقدروا يدوزوا معاك واحد test écrit و test oral، وكاينين اللي كيكتفيو بال test oral bien sûr. بالنسبه لل test écrit شنو كيكون فيه؟ غالبا كيركزوا لك على la conjugaison، la grammaire، l'orthographe، ainsi de suite. يقدروا يعطيوك شي texte ويعطيوك des questions عليها مثلا، او لا مثلا يقدروا يعطيوك des verbes انك تكونجيكيهم، انك يعطيوك واحد la partie تصرف فيها يعني grammaticalement، ainsi de suite. صافي، او لا يعطيوك ال PC ويعطيوك واحد ال papier فيه واحد texte مثلا ويقولوا لك taper هاد le texte هذا sur Word bien sûr. Donc وانت خصك taper في واحد الوقت bien sûr، يعني كيكون وقت محدود. يا اما كيدوزو لك entretien oral directement، c'est-à-dire كيسولوك des questions، وغادي نشوفوا هاد les questions هادو. غادي نخلي لكم يعني ال lien ديالهم في ال description باش ما نطولش عليكم. Bon، ديال les questions كاملين. Alors من بعد الا نجحتي في هاد l'entretien، c'est-à-dire oral، او الا داروا معاك حتى l'oral حتى l'écrit ودزتي فيه وداروا معاك l'oral ودزتي فيه مزيان، كي ريكروتيوك ولا كيخدموك عندهم. صافي، بالنسبه le recrutement، كاينين des centres d'appel اللي كيخدموك directement، c'est-à-dire الا كنتي déjà expérimenté وفي نفس ال projet، c'est-à-dire خدمتي في واحد ال centre d'appel اللي شاد مثلا l'assurance ودفعتي عاوتاني لواحد ال centre d'appel اللي شاد حتى هو l'assurance، déjà تكون عارف، déjà يكون عندك des connaissances ou bien des compétences في ذاك المجال، donc يمكن ما يدوزوش لك واحد la formation. Sinon الا كنتي débutant او لا داك ال centre غيدوز لك واحد la formation، automatiquement غادي يدوز لك واحد la formation اللي المده ديالها ما بين سيمانه حتى 2 semaines bien sûr. Après غادي تبدا le travail ديالك، ويقدروا يديروا لك واحد la formation فيها غير 2 jours ou bien 3 jours، ça dépend كل centre كيفاش وعلى حساب la personnalité ديالك، واش يعني قادر انك تابرونتيا ولا تتعلم او لا داكشي اللي وراوك واش قادر انك تفهمو دغيا او لا لا bien sûr. صافي، donc بالنسبه غير نرجع لديك النقطه ديال le dépôt de CV online. Alors باش ما توقعوش في des arnaqueurs، يعني كاينين نصابه في هذا المجال. Alors واللي تقدر دوز واحد l'entretien وغادي تمشي لعندهم، غادي دوز entretien physique ولا présentiel، يعني كلشي ناضي، غادي يقولوا لك عطيني واحد 700 درهم ولا واحد 600 درهم ولا واحد 500 درهم باش نديروا لك formation، après غادي نريكروتيوك. Donc ما تعطيهم والو. Alors باش تيفيتيو هاد القضيه هذه، غادي يخلي لكم واحد ال lien، واحد ال site اللي هو officiel لهذا الشيء هذا. بطبيعه الحال ما فيه لا des arnaques لا والو. Donc فيما تحط ال CV ديالك، غير تسنى، غير préparer انهم غادي يعيطوا عليك bien sûr. Donc ثالثا، شروط العمل في مراكز الاتصال ولا في مركز الاتصال. Donc بالنسبه les conditions، alors خاص يكون عندك bac et plus، c'est-à-dire عندك الباك، عندك ال DEUG، عندك licence، عندك master، donc تقدر تدفع. وحتى يمكن الا عندك غير niveau bac مثلا ولكن عندك une بحال قلتي langue française اللي ناضيه طايره مزيان، تقدر تخدم في un centre d'appel. Donc ما كي اكزيجيوش واحد المستوى بالضبط، ماشي بالضروره يكون عندك واحد الدبلوم، صافي. Donc bac et plus، من الباك للفوق. Bien, la deuxième condition هي un niveau assez bien en français. هنا كنهضر على les centres d'appel francophones، c'est-à-dire اللي غتخدم فيهم باللغه الفرنسيه، صافي. Alors خص يكون عندك واحد ال niveau زوين، ماشي ما كنطلبوش منك واحد ال niveau ديال Victor Hugo، mais يكون عندك niveau زوين ويكون عندك des concepts commerciaux ou bien des concepts يعني في ال marketing باش تقدر تقنع، باش تقدر تنيغوسيي. Aussi تكون عندك واحد la conjugaison زوينه و plus précisément تكون عندك la prononciation، c'est-à-dire تنطق الحروف مزيان، OK. بالنسبة la troisième condition هي la maîtrise des outils informatiques ou bien des outils de bureautique. Donc فيما مشيتي في العالم، في اي خدمة في العالم، خصك تكون كتميتريزي bien sûr les outils ديال ال bureautique. وهنا كنهضروا على ال Word، ال PowerPoint و l'Excel و l'Access، يعني حتى هو شويه. Alors و l'emailing، donc plus حتى l'emailing، خصك تعرف تصيفط les emails وتقرا les emails، ainsi de suite. Donc, la dernière condition, il y a la capacité de négociation ou bien la capacité à négocier le client, à prospecter le client, plus l'esprit d'équipe. بطبيعة الحال. Donc, يعني خصك تعرف تقنع le client، خصك تعرف تهضر مع le client. OK، واخا تعصب عليك، واخا يسبك، واخا يعني يقول شي هضره ماشي هي هذيك، donc خصك تصبر، خصك تكالما مزيان وتجاوبو يعني بسلاسه وتجاوبو بطريقه زوينه. واخا كاع هو يبدا يسب فيك ماشي مشكل، يعني ما تقطعش عليه، الا قطعتي عليه غادي يجريو عليك bien sûr. Alors بالنسبه l'esprit d'équipe، يعني غادي تتعامل مع ناس. Alors فاش غادي تدخل un centre d'appel فيه الصداع بزاف، فيه ناس بزاف، يعني كل واحد الكاسك ديالو، كل واحد كيهضر هنا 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 هنا. Donc الا ما كانش عندك l'esprit d'équipe، يعني انك تكون في واحد l'équipe، انك تهضر مع الناس، تواصل مع الناس، donc ما تقدرش تخدم في un centre d'appel. خصك تنمي هاد المهاره بعدا، عاد سير قلب على un centre d'appel bien sûr. Donc bon، بالنسبه les questions اللي كيكونوا في واحد l'entretien d'embauche ديال centre d'appel، هاد les questions هادو يعني فيما قلبتي غتلقاهم في اليوتيوب اولا في محركات البحث. Alors donc يعني هاد les questions هادو، كاينين des questions اللي هما كلاسيك وكاينين des questions relatives au projet du centre. شنو هما les questions classiques اللي غتلقى في un centre d'appel؟ La présentation، يعني présentez-vous، شكون انت، l'âge ديالك، منين، les diplômes اللي عندك، les expériences اللي عندك، ainsi de suite، صافي. Aussi غادي يسولوك يعني des questions classiques اللي عندهم علاقه ب le centre d'appel. شنو هو un centre d'appel؟ وراه déjà قلت واحد la définition اللي تقدر يعني تقولها في un entretien. Donc pourquoi مثلا vous avez choisi notre centre d'appel؟ علاش اختاريتي هذا ال centre هذا وماشي واحد اخر؟ علاش بغيتي تخدم في un centre d'appel plutôt؟ يعني علاش بغيتي تخدم في un centre d'appel؟ OK، donc يعني كاينين بزاف ديال les questions اللي عندهم بحال قلتي اللي كتلقاهم في جميع les entretiens ديال les centres d'appel. وكاين واحد la question اللي هي la plus posée، وهي كيعطيوك مثلا un stylo اولا كيعطيوك واحد القرعه الماء اولا كيعطيوك واحد l'objet، يعني ça dépend، يقدر دفتر، stylo، ça dépend. كيقولوا لك مثلا كيفاش تبيع هادي، صافي، essayer de vendre هاد l'objet هادي، مثلا هاد ستيلو، هاد ال cahier، اولا هاد القرعه هاد الماء، اولا شي حاجه بحال هكا. Donc خصك تهضر، خصك كيقول لك مثلا supposons انا هو ال client، داك ال recruteur كيهضر معاك هكا، انا هو ال client مثلا في هاد le cas، خصك حاول ما امكن. OK، حاول ما امكن تقنعني باش نشري هاد ستيلو مثلا. Donc شنو كدير؟ شنو خصك دير؟ Alors الا كنتو بحال قلتي مهتمين بهذا الشيء هذا وبغيتو نحط واحد l'épisode على طريقه باش خصنا نجاوبوا على هاد les questions هادو، خليوها ليا في commentaire، خليو ليا واحد اب ولا شي حاجه. مهم، OK، donc يعني كيسولوك هاد السؤال هذا، supposons انا هو ال client، خصك تبيع لي هاد ستيلو، كيفاش غادي دير باش تقنعني نشري هاد ستيلو؟ Donc بحال قلتي هو واحد ال test اللي هو pratique وفي نفس الوقت كتكون واحد la question. OK، بالنسبة des questions ديال l'entretien téléphonique، راه غادي يسولوك يعني على سميتك وعلى كنيتك و l'âge ديالك ومنين انت وال cursus ديالك، ainsi de suite. وغادي يسولوك شنو هو un centre d'appel، علاش بغيتي تخدم في un centre d'appel. ويقدروا يسولوك مثلا شي aventure درتيها في حياتك، او عاودنا على شي حاجه، على المغامرات ديالك مع les amis ديالك. هذه وقعت لي يعني personnellement في واحد centre. Alors اين مدينة سافرتي لها مثلا؟ كانوا يسولوني اين مدينة سافرتي لها، اين اخر مدينة سافرتي لها، وشنو درتي في ديك المدينه، شنو هما المغامرات اللي درتي مثلا، ومع من مشيتي وكذا. كيحاولوا ما امكن يخليوك تهضر، OK، يخليوك تهضر باش يشوفوا l'accent ديالك، باش يشوفوا ال conjugaison ديالك، ainsi de suite، باش يشوفوا واش قادر انك تهضر او لا ما تقدرش. OK، يقدروا مثلا يسولوك واش ما عندكش مشكل يعني الا جيتي لهاد البلاصة هذه، لهاد المدينه، واش ما عندكش مشكل ديال ال location، ديال l'habitation، واش كاين فين تسكن او شي حاجة بحال هكا. Alors donc كيشوفوا كيفاش غادي تجيري la situation. Bon, donc toutes les questions possibles sont au-dessous de cette vidéo. غادي نخلي لكم واحد ال lien غتلقاو فيه كاع les questions، صافي. وإلا كنتو مهتمين بهاد le sujet وبغيتو les réponses لهاد les questions، خليو ليا في التعليق واحد ابا ولا شي حاجة بحال هكا باش نعرف انكم مهتمين وباش نحط واحد la vidéo على الطريقة باش خصكم تجاوبوا على هاد les questions هادو. Donc bien، donc وصلنا لاخر حاجة اللي هي ال salaire اللي غتشد في مركز الاتصال. شوف، alors بالنسبه لل salaire، صراحة salaire زوين لا باس به. اللي بحال قلتي ما خدامش او اللي باغي dépanner راسو، يعني كيقرا وفي الصيف مثلا بغا يخدم ولا شي حاجه، هو salaire زوين صراحة وفي المتناول. Donc خص بنادم يركز شوية ويخدم على راسو شويه. Alors donc كيكون فيه بالنسبة لل salaire، يعني في واحد centre d'appel كيتكون من جوج ديال les composantes، كيكون واحد ال salaire fixe وواحد بحال قلتي les primes، صافي. Bon، بالنسبة لل salaire fixe يقدر يتراوح من 3500 درهم ويقدر يهبط حتى 3000 درهم ويطلع حتى 6000 درهم او 6500 درهم، صافي. هادشي pour les centres francophones، يعني les centres ديال la langue française، صافي. يعني كيكون واحد ال salaire fixe غادي يعطيوها لك كل شهر 3000، يعني الا جبتيهم bien sûr وخدام وراك غادي مزيان، donc 3500 درهم حتى ل 6000 درهم، صافي، plus les primes. هاد les primes هادو عندهم علاقة ب les objectifs ديالك او لا عندهم علاقة بداكشي اللي كتنجز، c'est-à-dire شحال من client قنعتيه، شحال من بيعه قدرتي انك ديرها، شحال من بحال قلتي اتصال ولا appel يعني درتيه ونجح ليك، ainsi de suite. Donc مثلا الا قنعتي 10 ديال الناس، كل نهار كتقنع 10 ديال الناس ولا 100 واحدة ولا 50 واحدة ولا ça dépend، هاد les primes هادو كيكونوا طالعين bien sûr. ولا ما كتقنع حتى شي واحدة ولا اللي هضرتي معاه كيقطع عليك ولا الله يعاون الله يعاون الله يعاون، donc راه في راس الشهر غادي يعطيوك يعني داك ال salaire fixe وغادي يصيفطوك، صافي. Bon، يعني على حساب les objectifs ديالك وعلى حساب فين وصلتي، الانجازات ديالك bien sûr. هاد les primes كيقدروا يتراوحوا من 500 درهم حتى ل 1500 درهم وكيطلعوا حتى ل 2000 درهم شي خطرات، ويقدروا يهبطوا حتى ل 200 درهم او لا 100 درهم، صافي. مزيان، هادشي اللي قلت pour les centres francophones bien sûr. مزيان. Alors حاجه اخرى خصني نشير لها هي الايجابيات والسلبيات ديال un centre d'appel. شوف، donc يعني centre d'appel خذو comme expérience، صافي. يعني à mon avis ما عندوش سلبيات. هو راه كاينين مثلا دوك السلبيات ديال صداع الراس، راسي كيضرني يعني بكثرة التليفون وال casque والهضره وكذا. يمكن خصوصا البنات مثلا يقدروا يكونوا مثلا sensibles الا سبها شي واحد ولا قال لها شي حاجة ماشي هي هذيك وكذا. الدراري je pense ما شغلهمش. OK، alors يعني. Mais هادو بحال قلتي les limites ولا السلبيات ديال هادشي هذا. كاين الصداع، كاين السهير، كاين ماشي السهير، كاين الخدمة بزاف، مثلا يقدر من 8 حتى 6 العشيه، ainsi de suite. هادو كيبقاو سلبيات، ولكن هادشي كيفوت وبنادم كياخذ تجربه. بالنسبة للايجابيات، tout d'abord كتولي عندك واحد l'accent شوية زوينه، يعني في la langue française. هذه اهم حاجة من هادشي كامل. Aussi الا كنتي مهتم بال marketing اولا ب les assurances اولا c'est-à-dire باغي دير واحد la carrière ديالك في ذاك ال domaine من بعد، راه هذيك l'expérience ديال centre d'appel كتساعدك، كتعمر بها ال CV ديالك باش تساعدك انك تمشي مزيان في الاخر ديالك. C'est-à-dire خدمتي في واحد centre d'appel اللي شاد واحد ال projet ديال l'assurance، واحد خدمتي comme un téléconseiller واحد المده، après بغيتي تمشي لواحد l'assurance تخدم فيها مثلا، راه déjà عندك واحد la base يعني في هذا الشيء هذا. صافي، OK. Donc يعني بحال قلتي عندك واحد l'expérience bien sûr، او لا تقدر الا جبتيهم من بعد يقدروا يعطيوك شي بلاصة في ال RH، ولا تقدر تكون بحال directeur commercial ولا شي حاجة بحال هكا، donc في داك centre d'appel bien sûr. Donc يعني وكتجربه، يعني بحال قلتي خذ هذا الشيء هذا كتجربة وصافي ومزيان. Donc نشير واحد المسالة حتى هي. Donc بالنسبة les questions، فاش كتبغي تمشي تخدم في واحد centre d'appel، قلب على داك centre d'appel sur internet، شوف اينا projet خدام عليه، وملي غادي تعرف داك ال projet سير قلب على داك ال projet شنو كيفاش داير و les termes اللي كيتستعملوا فيها بزاف، ainsi de suite. مثلا l'assurance، صافي، دفعتي لواحد centre d'appel خدام على l'assurance، bon donc قلبتي عليه لقيتي انه خدام على l'assurance، كتمشي كتقلب على l'assurance، les types ديال l'assurance، امتى بانت l'assurance، كيفاش دايرة الاثمنه ديال l'assurance من واحد l'agence ل une autre، ainsi de suite، باش ملي يسولوك كتكون déjà عارف، كيكونوا عندك مراجع في داك المجال او لا في داك ال projet bien sûr. Donc bon courage. وصلنا la fin ديال la vidéo، alors نتمنى لكم التوفيق وما تنساوش يعني subscribe و like la vidéo و بارطاجيوها مع صحابكم.